السلام عليكم، اهلا، بخير، كلشي مزيان، كلشي بخير، الحمد لله. تنتمنىكم تكونوا على خير وبخير يا ربي. بغيت نهضر على القضية ديال الجزائر اللي لعبت مع الجزائر. البوليزاريو حشموا راسهم وداروا هذه المقابلة هذه، ما خصهاش تلعب، فهمتي؟ ما خصهاش تلعب، وبخصوص مع الجزائر. ما فهمتش، الجزائر مستقبله البوليزاريو، البوليزاريو منين؟ من الجزائر. ومشات الجزائر لعبوا تما، كاين خداو 6-1. هذه فرقه اللي لعبت مع منتخب، هذه غير فرقه لعبت مع منتخب. وغادي تقارن انت الجزائر ولا البوليزاريو مع المغرب، راه ما يمكنش يتقارن. واش quatrième في ال position ديالها، quatrième عالميا، وتجي نتايا تقارن راسك معاها؟ ما خصكش تقارن راسك معاها، خاصك تقارن راسك مع شي بلاصه، شي بلاد اللي المستوى ديالها هابط هابط بزاف، فهمتي؟ مقابله تلعبات وتلعبات وفاز فيها مولودية الجزائر ب6-1. مضحكة يا إخواني، يا إخواني، يا إخواني، قدوا حالتكم، قدوا راسكم، ما تبقاوش غادي تخربقوا. نتوما تابعين الجزائر، الجزائر اللي قالت لكم ديروه تديروه. قالت لكم نلعبوا ماتش، هذاك الشيء ضد في المغرب، لحقاش لعب النهاية نهار الجمعة وداروا الماتش هما نهار السبت، ومشات عندهم البوليساريو تاع الجزائر. وفين غادي الجزائر نيت؟ ماشي بعيد، غير في الجزائر. مشات عندهم ولعبوا الماتش تما، كاين خداو 6-0، 6-1، ورجعوا بحالاتهم. دابا ال retour غيتلعب عند البوليساريو في العجاج، وما عندهمش حتى شي لاعب. هذوك اللاعبين اللي لعبوا مع المولودية الجزائر، هذوك بعدا كاين هما اصلا جزائريين، فهمتي؟ جمعوهم غير من تما وقالوا بان راه منتخب ديال بوليساريو ولعبوا به وخداو ديك الستة وجاو بحالاتهم. انا بعدا كتبقى فيا هاد الجزائر، والله سيدي كتبقى فيا. وهاد التبون، هذا التبون ديالكم اللي دار لكم هاد المشكلة هادي، هادي راه مشكله، هادي مشكلة ضدا في المغرب. علاش؟ لان المغرب لعب النهايه، لعب النهاية مع السنغال وربحات السنغال، ولهذا السنغال واخا ربحتنا، ولكن حنا قابلين بان تربحنا، ماشي مشكل، حنا راضيين بان ربحتنا السنغال، ربحتنا، لعبنا معاها ربحتنا. الدراري ديالنا لعبوا ماتش داروه زوين مخير كاع، فهمتي؟ داروا ماتش مخير، الدراري لعبوا مخيرين مزيان من داكشي كاع، داروا ماتش زوين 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 بزاف. المهم خسروا، هذه هي الكره، فيها الربح وفيها الخسر، ولكن ماشي ب6-0، 6-1، ماشي ب6، 1، 2 كاع نقول ماشي مشكل، ولكن 6. اضحك اضحك يا اخي، انا خصني نضحك اخي، نضحك على هاد البوليزاريو هذا اللي داروا راسهم في هاد الورطة هادي، ورطة كبيرة. كونوا فريق، منين كونوه؟ كونوه من العجاج والقياطن والقزدير، منين داروا داك الفريق. دابا ال retour غيتلعب مع مولودية الجزائر في البوليزاريو في تيندوف. وفين غيلعبوا؟ اش من بلاصة غيلعبوا؟ خاصهم يديروا واحد البلاصه، واحد منتخب خاصو البلاصة فين يلعب. فين غيلعب هذا المنتخب؟ واش غيلعب في ما عندهمش terrain، terrain ما كاينش، terrain عادي ما عندهمش، في الرملة ما عندهمش، الا غيلعبوا فيه الدراري ما كاينش. فين غادي؟ فين غتلعبوا في هاد الجزائر؟ فين غاديين بها؟ هذاك السيد بن شيخه تبارك الله عليه، الله يكمل ليه، راه هضر على المنتخب، هضر على المنتخب ديال بوليزاريو، وشدوه وشديتوه والغد طلقتوه، وجا للقصر الملكي وشحليه العنق ديالو ميدالية، المهم ميدالية، علق له ميدالية كما كانت، علق له ميدالية وقال له تنشكرك اولدي، الله يرضي عليك على هادشي اللي كدير مع المغرب، الله يحفظك، الله يعطيك الخير. وبن شيخه فرح لديك الاستقبال اللي دار له الملك، استقبلوا في القصر ماشي بعيد، استقبلوا في القصر، في القصر الملكي استقبل بن شيخه. الله يحفظو داك السيد، الله يعطيه الخير، تيقول الحق، ما تيقولش شي حاجة اللي هي بعيدة على الحق، تيقول على الحق، داكشي اللي كاين تيقولو. واش نتوما ما تبغوش الانسان اللي يقول الحق؟ ما كتبغيوش، كتبغيو داك الانسان اللي تيقول الحق، ما كتبغيوش. قال الحق خليه يمشي مع الحق، انت تصنت ليه، سمعوا اش كيقول، صافي هادشي غدير، ماشي غير هضر على المنتخب بوليزاريو وعلى المولوديه الجزائر اللي هو كان لاعب فيها، كان لاعبا فيها، كان تيلعب في ديك الفرقة، وتنوض انت تطيح من هذيك الفرقة، طيحتو من ديك الفرقة، هذيك الفرقة طاحت من العينين ديال الجزائريين اصلا، طاحت. علاش غتلعب مع البوليزاريو؟ علاش غتلعب مع البوليزاريو؟ بوليزاريو ما هو فرقه، ما هو حتى حاجة، منتخب كامل لعب مع مولوديه الجزائر وخدا 6-1. ما تقبلهاش العقل اصاحبي، ما يتقبلهاش العقل، ما يتقبلهاش العقل. هذا غير فريق. اما الا جا شي منتخب مثلا، بحال مثلا نديرو حنايا منتخب مغربي يلعب مع هاد البوليزاريو، ما هو لا منتخب لا والو، يلعب مع هاد البوليزاريو هذا، شحال يعطيهم؟ شحال يعطيهم؟ يضربهم بواحد 50 ولا 60، 50 ولا 60 بيت، تيتعلقوا فين يتفلقوا، لا نتوما لا هما بجوج كتعلقوا فين تفلقوا. بزاف عليكم المغرب، فهمتي؟ داكشي اللي كديروا بزاف عليكم، وبزاف عليكم بزاف، لان المغرب وصل لواحد المستوى كبير، لان القجع دار واحد المؤتمر غير هو والدراري ديالو وسميتو الاعضاء وداكشي، وقال لهم حنا ما بقيناش نلعبوا على اننا نلعبوا فرقه نغلبوها، لا، ولينا حنا تنلعبوا على الالقاب، فهمتي؟ هذا المنتخب هذا ولا تيلعب على الالقاب كما كان الفريق، كما كان الفريق، يكون اوروبي، يكون افريقي، يكون امريكي، كما كان، المهم يجي قدامنا يلعب معانا. المهم حنا ولينا تنلعبوا على الالقاب، ما بقيناش نلعبوا على الفريق اللي نلعبوا معاه نخسروا معاه ولا نغلبوه، لا ما بقاش هذاك الشيء، ما بقاش. هذا ولات دابا انتصارات والغلب واللقب، فهمتي؟ واللقب، وحنا كنا غادي نديو اللقب في 2022، كنا غنديو اللقب، كنا غنديو اللقب العالمي، كنا غادي نديوه، كون ما فرنسا خدمت داك المشكل اللي دارت كنا نديوه، ولكن المهم حنا تكلاسينا quatrième، المهم حنا تكلاسينا quatrième. كي جاكم المغرب؟ ها كي جاكم؟ لؤلؤة، لؤلؤة يا أخي، فرحانين به، المغاربة كلهم فرحانين بهذا المنتخب هذا وبالركراكي. راس l'avocat، راس l'avocat خربق اللي خربق سميتو، خربق لكم المجاج. والوداد شفتو اش دارت في جنوب افريقيا؟ ذاك الفريق اللي ديالكم حتى هو، هذاك سان داونز، الفريق اللي تيقولوا انه احسن فريق، وكانت الاذاعة ديالكم كانت تقول بان الفريق الوداد انه فريق ضعيف، والنهاية غتلعب مع الاهلي وسان داونز. ساعة صدق المغرب والاهلي اللي غيلعبوا النهايه. هاد الفرق هادو فرق ضالعه في افريقيا، وهما ان شاء الله اللي غيلعبوا النهايه، وواحد فيهم غادي يدي النهايه، واحد فيهم غادي يدي النهايه. وتنفرحوا بان المغرب لعب مع مصر، وكنتمناو حنايا، تنتمناو حنا بالنسبة لينا حنا نديو الكاس، ولكن لا داتو مصر ماشي مشكل، هانيه، عندنا فريق بحالنا بحالو وخونا، فهمتي؟ هذاك الفريق خونا هذا. باش تجيو نتوما ديروا داكشي درتوه ضد في المغرب، ما خدامش داكشي، ماشي خدامش. يلا الخوت، تهلاو في راسكم، الله يعاونكم.